بسم الله الرحمن الرحيم يا أبناء الطلاب. موضوع المحاضرة Performance of Internal Combustion Engine هو دراسة أداء محركات الاحتراق الداخلي. أول حاجة هندرس الفور ستروك سبارك إجنيشن اللي هي SI والفور ستروك CI اللي هي Compression Ignition، وهنقارن بينهم. بالنسبة للفور ستروك انجن بتتكون من 4 أشواط. الأربع أشواط دول زي ما انت شايف عبارة عن الشوط الأولاني هو شوط السحب سكشن ستروك، وشوط الكمبريشن ستروك رقم 2 اللي هو شوط الانضغاط، ثم بعد ذلك شوط الباور ستروك اللي هو انك بتستفيد بالباور بتاعت البيستون تحرك بيها كرانك شافت. الشوط الأخير هو الاكزهوست ستروك، يبقى في سكشن في قباله اكزهوست ستروك، في كومبريشن في شوط قباله اللي هو التلاتة اللي هو الباور ستروك. ده بالنسبة للشوط الأولي اللي هو السكشن ستروك. السكشن ستروك يبقى معناها شوط سحب، البيستون بيبقى موجود في أعلى نقطة فوق من الاسطوانة، بنسميها التوب ديد سنتر، وتحت هنا في آخر الشوط بنسميها بوتوم ديد سنتر. يبقى البيستون بيتحرك بين التوب ديد سنتر والبوتوم ديد سنتر. في السكشن ستروك في عندك تو فالف، في انتيك فالف بيدخل الشحنة التشارج اللي هي الميكشرز بتاعت الاير والفويل، والفالف تاني بيسميه اكزهوست ستروك بيطلع العادم او نواتج الاحتراق. في شوط السكشن ستروك الفالف بتاع الانتيك دوت بيفتح، تمام، والبيستون بيبدأ يسحب الشحنة او الاير فويل ميكشرز داخل الاسطوانة. طبعا بيتولد فاكيوم بريشر جوه، وبالتالي بيبدأ يساعد على ان تدخل الشحنة داخل ايه السلندر خلال الايه الحركة بتاعت البيستون. الشوط التاني اللي هو الكومبريشن ستروك، عشان يحصل احتراق وتستفيد بعملية الكومبشن داخل السلندر لازم حضرتك يحصل ايه كومبريشن، نبدأ نعمل انضغاط للبستون عند درجات حرارة عالية جدا وعند ضغوط عالية جدا. يبقى البستون بعد السكشن بيبقى موجود تحت هنا في المنطقة دي اسمها البوتوم ديد سنتر، فيبدأ يحصل ايه كومبريشن، يبدأ البستون يتحرك لأعلى ويبدأ يعمل ايه كومبريس للايه بقى للشحنة اللي دخلت اللي هي الاير فويل ميكشرز. طبعا بيجهزها لعملية الايه الاحتراق. هنفترض الاير النقط الزرقاء والفويل النقط الايه الحمراء مثلا، فيبدا يحصل ايه كومبريشن، فببدا انا اهيئ الميكشرز دوت على انه يبدا يحصل له ايه اشتعال عن طريق السبارك بعد كده، تمام. طب فاثناء الكومبريشن هنا نلاحظ ان الانتيك فالف والاكزهوست فالف مقفولين، والا لو مفتوحين هتخرج الشحنه. فده الايه شوط الكومبريشن. الشوط الثالث اللي هو الباور ستروك. الشوط ده عباره عن ايه بقى؟ هنا في حيز صغير جدا فوق اللي بنسميه كليرانس فوليوم، الشحنه مضغوطه جدا ودرجه حراره عاليه، فنبدا نعمل سبارك. يبدا السبارك الشراره ديت هي دي بتعمل ستارت لعمليه الايه الاجنيشن. البيستون بيبقى في التوب ديد سنتر، وفي كومبريشن هنا قلنا عالي جدا، يحصل اجنيشن عن طريق السبارك، ويبدا البيستون يرجع تاني او يتحرك داون وورد كده لغايه الايه البوتوم ديد سنتر. اثناء الاكسبانشن هنا او اثناء الباور ستروك انا بستفيد بالباور الكامله اللي هي بتعمل لي عمليه ايه روتيتنج للشافت اللي هنا دوت، تمام. يبقى اللي هو بنقول عليه كرانك ايه كرانك شافت. الشوط الاخير اللي هو بنقول عليه الاكزهوست ستروك. الاكزهوست ستروك عباره عن ايه بقى؟ عباره عن ان البيستون بيبقى في البوتوم دوت سنتر في نهايه شوط الباور ستروك، يبدا يفتح الاكزهوست فالف ويبدا البيستون يتحرك من اسفل لاعلى، فبيبدا يعمل ايه يعمل طرد للنواتج الاحتراق اللي اتكونت اللي بنقول عليها الايه الكومبشن برودكت. الاكشن ده طبعا بيبدا ايه يطلع العادم دوت عشان يبدا ايه شوط جديد للايه للاحتراق. فده اخر شوط اللي هو بنسميه الاكزهوست ايه ستروك. هو عبارة عن الباور ستروك اللي هو الشوط اللي بنستفيد بيه بالشغل اللي بيدور الكرانك شافت. البيستون طبعا زي ما قلنا عند التوب ديد سنتر هنا بيبقى درجة الحرارة والضغط عاليين جدا،
والانتيك فالف والاكزوست فالف مقفولين، فبيبدا يحصل اكسبانشن، يبدا البستون يتحرك داون وورد لغايه الايه البوتوم ديد سنتر تحت. فلما يتحرك البستون هنا يبدا يبقى فيه شغل ايه، شغل مستفاد. قبل نهايه البستون شوط الحركه بيبقى قبل قربه من البوتوم ديد سنتر بيجي حضرتك الاكزوست فالف ده يجي مفتوح عشان ابدا اعمل ايه الشوط بتاع ايه سحب الايه طرد اسف الاكزوست ستروك هنا بقى هو عباره عن ايه، هو عباره عن ان انا بيبقى قافل الانتيك فالف وفاتح الاكزوست فالف، يخرج العادم على طول اللي هو الاكزوست جاز ديت. يبدا البستون يتحرك ابورد من البوتوم ديد سنتر لغايه التوب ايه ديد سنتر. هنا طبعا الايه نواتج الاحتراق تبدا تخرج عشان ابدا ادخل شحنه جديده اهي من الاير، ويبدا بقى ايه اكمل سايكل تانية. يبقى اذا الفور ستروك هنا عباره عن 4 اشواط. شوط دخول شحنه نسميه سكشن ستروك، شوط كومبريشن ستروك، ثم شوط باور ستروك، ثم اكزوست ايه ستروك. في بقى مقارنة هنا في الجدول بين السبارك اجنيشن والكمبريشن اجنيشن. مقارنة من حيث ايه بقى البارامترز هنا ايه، وهنا الاس اي انجن والسي اي انجن. الديفينيشنز مثلا دي تعريف للانجن، دي السبارك اجنيشن، دي بتستخدم السبارك عشان ايه تبدأ تحرق الوقود او الميكشرز. هنا دي بتستخدم الكمبريشن مع الضغط ودرجة الحرارة العالية عشان يحصل ايه كومباشن او بيرن اوت للفيول. نوع الفيول الموجود هنا بترول، هنا ديزل. السايكل نفسها السبارك اجنيشن بنسميها اوتو سايكل، ده اسم العالم اللي عمل السايكل، والكمبريشن اجنيشن بنسميها ديزل. الكمبريشن ريشيو هنا هنعرفها برضو لما نيجي نحسب الافشنسي، هي بتبقى لو كومبريشن ريشيو وهنا هاي كومبريشن ريشيو. هي طبعا كومبريشن ريشيو دي هي ريشيو بين حجم ماكسيمم فوليوم على المينيمم فوليوم. الثيرمال افشنسي هنا بتبقى هاي في السبارك وهنا بتبقى لو، طبعا ديبيندز على الكومبريشن ريشيو عند انهي كومبريشن ريشيو. الميثود اوف اجنيشن هنا بستخدم السبارك اللي هي اللي موجوده، وهنا بستخدم السيلف اجنيشن اللي هو الكومبريشن. الانجن سبيد هنا بتبقى هاي انجن سبيد، هنا لو سبيد انجن. طبعا الكومبريشن اجنيشن بتبقى الديزل الهيفي فيكلز اللود عالي جدا فبيبقى سرعتها قليله، اما الهاي سبيد انجن ديت بتبقى سبارك اجنيشن اللي هي المحركات الصغيره كلها اللي هي الايه اللو فيكل اللود اللي هي زي السيارات الايه الملاكه. البريشر هنا جنريتد بيبقى لو طبعا في السبارك اجنيشن، في الكومبريشن اجنيشن قلنا هاي عشان انا عايز احسب يبقى في سيلف اجنيشن. الكونستانت بارامتر ديورينج سايكل هنا اثناء الهيت اديشن بيبقى هنا كونستانت فوليوم، في السبارك هنا بيبقى هيت اديشن ات كونستانت بريشر اللي هو اثناء الايه اضافه الحراره. يعني الفرق بين الاثنين هو ده كسايكل بقى، هنا كونستانت بريشر هنا كونستانت ايه فوليوم. الانتيك هنا بيبقى داخل ميكشرز اير وفيول، هنا بيبقى داخل اير وانا بحقن الفيول داخل السلندر. الويت اوف انجن طبعا زي ما قلنا السبارك اجنيشن بتبقى الويت بتاعها صغير، محرك صغير. الديزل طبعا بيبقى محرك هيفير تقيل وحجمه كبير. النويز برودكشن طبعا طالما ده حجمه صغير يبقى النويز برودكشن اقل، اما في الديزل بيبقى مور نويز. البرودكشن اوف هيدروكربون هنا ليس هيدروكربون بروديوس، طبعا نواتج الحريق وكده هنا مور هيدروكربون از بروديوسد. ستارتنج هنا ستارتنج السبارك اجنيشن انجن سهله قوي مش محتاجه. هنا الستارتنج في الكومبريشن اجنيشن بتبقى صعبه عشان يحصل اجنيشن عايز ضغوط ودرجات حراره عاليه جدا، لكن هنا مجرد السبارك لانها سبارك على طول فبيبدا يحصل اجنيشن بسهوله. وتقويم طبعا المحرك لما يكون محرك هيفي عمليه الستارت بتاعه بيبقى تقيل، التورك اللود عندك او التورك كبير. في السبارك اجنيشن بيبقى طبعا الايه المحرك صغير فالستارت اب بتاعه اللود عندك صغير مش كبير.
المينترانس هنا طبعا لو لان هي صغيره، وهنا الكومبريشن بتبقى هاي. الفايبريشن هنا طبعا بيبقى عالي جدا في الديزل، في البترول او البنزين بيبقى اقل. الكوست اوف انجن طبعا هنا بنتكلم على هيفي وباور عاليه فهاي كوست وحجم كبير طبعا. وهنا الليس كوست في السبارك اجنيشن. الفوليوم تو باور ريشيو، خد بالك بقى، هنا الفوليوم صغير وباخد منه باور برضو صغير، هنا الفوليوم كبير في الكومبريشن وباخد منه باور ايه كبير. لما تاخد الريشيو دي بقى تقول باور تو فوليوم ريشيو، هيبقى هنا ايه ده اعلى وده اقل. الفيول طبعا احنا يهمنا كل الانجن ما كانت بتاخد منها باور كبير وهي كومباكت حجمها صغير، كل ما كانت مور افيشنت اكتر. تقدر تبقى موجودة على فيكلز، على حاجة بتتحرك، مفيش مشكلة. الفيول سبلاي هنا طبعا كاربيريتور بيخلط الاكسجين مع الفيول. هنا بيبقى فيه انجكتور بحقن الفيول داخل الاسطوانة على طول. طبعا دي الابليكيشنز كوميرشال فيكل اللي هي الموتور سايكل والكارز وكده. هنا الفيكلز طبعا الباص والتراكس الكبيرة والشيبس السفن، زي ما هنشوف بقى دلوقتي تطبيقات لايه للكمبريشن اجنيشن. هناخد بقى هنا ايه الهيت انجن سايكل، يهمني قوي عشان ابقى انا بقول البرفورمانس، يبقى لازم اعرف الايه الافشنسي وازاي احسن هذه الافشنسي. الريفرسبل سايكل طبعا مفيش عمليا زي ما عارفين ان مفيش اي سايكل نقول عليها ريفرسبل، مفيش حاجه ريفرسبل ابدا. ليه؟ لان في فريكشن، في لوسز. فمعظم السايكل او كل السايكل تقريبا براكتيكالي بتبقى irreversible. تمام كده؟ الا سايكل بتاعت كارنوت بنقول عليها دي ريفرسبل سايكل. طبعا دي سايكل اعتباريه او تخيليه، ان احنا بنقول نو فريكشن لوسز نو، يعني بتتكون طبعا من 4 اشواط فور ريفرسبل بروسيسز، 2 ايسوثيرمال و2 ادياباتيك. تمام كده؟ هناخد طبعا الكارنوت سايكل ونشرحها ونقيس عليها كفاءه اي انجن بقى او اي محرك. تمام؟ على اساس ان دي الاير ستاندرد سايكل او الايديال سايكل، واشوف هل الكفاءه الاكشوال بتاعت الانجن هل هي قريبه من كارنوت. لو اعلى من كارنوت اكشوالي يبقى الانجن بتاعتي فيها مشكله. طبعا كارنوت دي ايديال سايكل فهي دي اعلى ايه افشنسي، مش بالضروره توصل 100% ولكن هي تعتبر ايه اعلى افشنسي. ليه؟ عشان في 4 ريفرسبل بروسيس، 2 ايسوثيرمال و2 ادياباتيك زي ما هنشوف. الريفرسد كارنوت سايكل يبقى هي ريفرسبل سايكل، عباره عن ايه؟ البروسيس من 1 ل 2 اهو. البستون كان هنا فين؟ توب ديد سنتر، وهنا بوتوم ديد سنتر. حصل ايه؟ ان البستون اتحرك. تمام كده؟ انا ضفت حراره هنا فحصل ايه؟ ان البستون اتحرك. البروسيس بدات من 1 لغايه 2، يبقى هنا هيت اديشن ات كونستانت هيت ثيرمال ات كونستانت تمبريتشر. تمام؟ طبعا مفيش حاجه في الدنيا ات كونستانت تمبريتشر الا اذا كان هنا في ريسيفوار كبير بتسحب منه حراره ودرجه حرارته لا تتغير. طبعا ده حاجه تخيليه يعني. السايكل الثانيه حضرتك بنبدا ايه؟ يبقى انا هنا هيت اديشن ات كونستانت ايه تمبريتشر. البستون هنا كان واقف عند نقطه 1، الستيت رقم 1 دي. تمام؟ هيت اديشن ات كونستانت تمبريتشر، البروسيس اتحركت من 1 الى 2. بعد كده اكسبانشن من 2 الى 3، يبقى درجه الحراره هنا هتقل من هاي تمبريتشر للو تمبريتشر. تمام كده؟ طيب الاثناء ده المفترض ان في حراره بتتنقل للخارج، لا هنفترض ان ده بيرفكت انسوليتد معزول عزلا كاملا، يبقى كل الكيوت اللي عندك اتحولت لايه؟ لهيت. واعتبر ان هنا مفيش فريكشن، اتحولت لورك اسف. اعتبر هنا مفيش فريكشن، دي ايديال سايكل. يبقى هنا السايكل رقم ايه؟ البروسيس اسف رقم 2 اللي هي البروسيس من 2 الى 3 ادياباتيك اكسبانشن. تمام كده؟ بعد كده البروسيس من 3 الى 4 هنا بيحصل ايه بقى؟ كومبريشن. اوكي؟ بعمل كومبريشن هنا برضو ايه؟ هنقول ات كونستانت ايه؟ تمبريتشر. تمام كده؟ انرجي هيت سينك، بطرد حراره هنا ات كونستانت ايه؟ تمبريتشر. طبعا دي اثناء الكومبريشن المفترض هنا او الهيت ريجكشن هنا المفترض درجه حرارته تبقى ثابته. هنفترض ان احنا هنا ايه دي ايديال سايكل، هنقول بطرد في ريسيفوار هيت سينك بقى كبير درجه حرارته ثابته ما تتغيرش. يبقى هنا ايه؟ البروسيس من 3 الى ايه؟ الى 4. اخر بروسيس عندي من 4 الى 1 بيبدا يحصل ايه؟ الكومبريشن. يبقى هنا في هيت ريجكشن
هنا في هيت ايه اديشن، هنا في اكسبانشن، هنا في ايه كومبريشن. تمام، دول الاربع اشواط اللي بيتكون منهم ايه ايديال سايكل بتاعت كارنوت. يبقى 4 بروسيس: ايزنتروبيك كومبريشن، هيت اديشن ات كونستانت تمبريتشر، ايزنتروبيك اكسبانشن يوسفول ورك، وبعدين هيت ريجكشن ات كونستانت ايه. دي ريفيرسد كارنوت سايكل اهي على البي في دياجرام اهو، او على التي اس دياجرام. يبقى هيت اديشن ات كونستانت تمبريتشر اول حاجه من 1 ل 2، بعد كده ايزنتروبيك اكسبانشن من تي اتش ل تي ال، من هاي تمبريتشر للو تمبريتشر، بس دي ايه اعتبرها ايزنتروبيك. تمام كده. بعد كده هيت ريجكشن ات كونستانت تمبريتشر من 3 4. تمام. بعد كده كومبريشن من 4 الى ايه الى 1. ده طبعا على البي في دايجرام. دي الاربعه بروسيس اللي عندي. انا يهمني احسب الافشنسي للايديال سايكل ديت. الايديال سايكل احنا عارفين الشوط اللي هو من 4 ل 1 ده شوط ايه كومبريشن، بسميه ايزنتروبيك او ادياباتيك كومبريشن. يبقى الكيو دلتا كيو بصفر، اللي هي او كيو 4 1 بصفر. بطبق قانون تي على تي بتساوي في على في اس جاما او كي ناقص 1. البروسيس اللي هي هيت اديشن من 1 الى 2 ات كونستانت تمبريتشر، طالما درجه حراره ثابته يبقى نو تشينج في الانترنال انرجي، دلتا يو بزيرو. احسب الورك في الايسوثيرمال، احنا خدناها قبل كده، ام ار تي، لان هيت اديشن ات كونستانت تمبريتشر تي اتش، يبقى ام ار تي اتش لن في 2 الفاينل ناقص الفي 1، يبقى ده ايه هيت ايه اديشن. دلتا كيو بتساوي دلتا دبليو، ولكن الدلتا يو بزيرو. ده كلوزد سايكل، كلوزد سايكل فيرست لو كلوزد سايكل. بعد كده بروسيس من 2 الى 3 ادياباتيك اكسبانشن، شغل مستفاد اهو. تمام. يبقى كيو 2 3 ادياباتيك او ايزنتروبيك يبقى بصفر، يبقى التي ال على التي اتش بتساوي في 2 على في 3 اس كي ناقص 1. البروسيس من 3 ل 4 هيت ريجكشن ات كونستانت تمبريتشر. تمام كده. يبقى الدلتا يو بزيرو اهو، ايزوثيرمال كومبريشن طبعا بيعمل كومبريشن لان بتطرد حراره. يبقى كيو ال اللي هي هيت ريجكشن اللي هي كيو من 3 ل 4 بتساوي الورك عشان الدلتا يو بتساوي ايه بصفر. ام ار بس تي ال بقى بدل تي اتش فوق هنا بقت تي ال لن في 4 على في 3. لما تحسب الافشنسي هنا يبقى الافشنسي اليوسفول اوتبوت على الانبوت. ايه الاوتبوت؟ الاوتبوت هو عباره عن كيو اتش ناقص كيو ال. الفرق بين الكيو اتش والكيو ال ده اللي تحول اليوسفول ورك، اللي هي المساحه اللي جوه المظلله دي. يبقى كيو اتش ناقص كيو ال ده الورك دبليو نت على كيو اتش. يبقى اشيل الدبليو نت واحط مكانها كيو اتش ناقص كيو ال على كيو اتش. كيو اتش على كيو اتش بواحد، يتفضل واحد ناقص كيو ال على كيو اتش. طب كيو ال وكيو اتش، بص هنا كيو اتش بتساوي ايه؟ بتساوي ام ار تي اتش لن في 2 على في 1، وكيو ال بتساوي ايه؟ ام ار تي ال لن في 4 على في ايه 3. تاخد بالك من حاجه هنا، ان على التي اس دياجرام للاسف هو مش باين هنا تعريف الانتروبي. هو الدلتا كيو بتساوي ايه، او الدلتا اس بتساوي الانتجريشن بتاع الدلتا كيو اوفر التي. فاذا انت هنا اقدر اشيل الكيو واحط مكانها دلتا اس في تي، دلتا اس تمام في تي. تمام، لان انا هنا بطرد حراره ات كونستانت تمبريتشر، يبقى التي في الدلتا اس دي كيو، واشيل الكيو اتش الهيت انبوت دي واحط مكانها تي في دلتا اس برضه. تمام. لكن اس واحد بتساوي المفترض ايه اس 4 واس 2 بتساوي اس 3. يبقى اذا انا هشيل كيو ال واحط مكانها ايه تي ال في دلتا اس اللي هي ايه بقى اس 4 ناقص اس 3، واشيل كيو اتش واحط مكانها ايه تي اتش في اس 2 ناقص اس 1. انا عندي اس 2 واس 3 بيساوي بعض، واس 1 واس 4 بيساوي بعض، فالدلتا اس هتروح من دلتا اس يتفضل تي ال على ايه تي اتش. تمام كده. يبقى الافشنسي بتاعت ثيرمال افشنسي بتاعت كارنت سايكل بتعتمد على اللو تمبريتشر وعلى الهاي تمبريتشر. دول طبعا بيبقى بالكلفن. فكل ما كانت عندك الهيت ريجكشن ات لو تمبريتشر اللي هي تي ال، كل ما كانت الافشنسي اعلى ما يمكن. كل ما كان الهيت اديشن اللي هو بتضيف حراره عند هاي تمبريتشر تي اتش، كل ما التي اتش تعلى كل برضو ما الثيرمال افشنسي تزيد. تمام كده. يبقى افشنسي بتعتمد على التمبريتشر ليميتس بتاعت التي اتش والتي ال. الهيت اديشن
at high temperature اسمها تي اتش، والهيت ريجكشن at low temperature اسمها الاير ستاندرد سايكل. بقى هنا ليها assumptions، احنا هنقارن بين الاكشوال وبين الايه وبين الايديال سايكل. السايكل هنا اولا هنستخدم اير ستاندرد سايكل، يبقى بدل الفيول هيبقى اير. هنقول الفيول ميكتشرز او الفيول يعني ماس بتاعته قليله جدا بالنسبه للايه، فاخد كل خواصي هي خواص الهواء. دي اول فرضيه. السايكل هنا اوبن سايكل، لان انا بطرد الاكزوست ما ينفعش يرجع تاني، مش كلوزد سايكل، فدي برضو ايه فرضيه تانية. تمام. الاير ستاندرد سايكل اسامبشنز ايه بقى؟ اول حاجه اللي قلنا الاير continuously circulated a closed loop. ليه؟ لان دي ideal cycle تبقى closed cycle. all processes that make up the cycle internally reversible. زي ما قلنا جميع reversible جميع البروسيسز reversible. طبعا دي ideal cycle. actual لا. الكومباشن بروسيس بدل ما هنعمل كومباشن بروسيس هنا بنحقن فيول ونعمل سبارك واجنيشن او كومبريشن، لا ده انا هحط سورس هنا اكسترنال سورس عند هاي تمبريتشر اسمها تي اتش. وبرده هنا هطرد الحراره، بدل ما هطرد العادم ده كده لا انا هطردها في هيت سينك، عباره عن ايه هيت سينك كبيره جدا، بلوعه حراريه كبيره قوي بطرد فيها الحراره عشان تحافظ لي على درجه الحراره اثناء الاير ريجكشن تبقى ثابته اللي هي تي ال. تمام كده. وبعد كده الاير كونستانت سبيسيفيك هيت، طبعا السي بي والسي في هما بيتغيروا مع التمبريتشر، لكن انا هنفترض هنا انهم ثابتين. فدي كلها الاسامبشنز بتاعه الايه الاير سايكل. الاكشوال بقى بين المقارنه بين الاكشوال وبين الايديال سايكل اهي موجوده على البي في دايجرام. الايديال سايكل هي الخط الريفرسبل قلنا الحاد دوت. تمام كده. ايزنتروبيك كومبريشن ادي نقطه واحد اهي وادي نقطه اتنين اهي. بعد كده هيت اديشن ات كونستانت فوليوم ده في السبارك اجنيشن، في الكومبريشن اجنيشن قلنا بيبقى كونستانت بريشر. بعد كده ايزنتروبيك اكسبانشن اهو. بعد كده هيت ريجكشن ات كونستانت ايه فوليوم. ده الاسود ده هو الايديال سايكل. اما الاكشوال لا، اللي هو الخط الايه المنقط ده. اوكي تمام. دي الايه مقارنه كبي في دياجرام كشكل السايكل بين الاكشوال اللي هي النقط الاحمر دي وبين السوليد لاين الاسود دي بنسميها ريفرسبل ايه بروسيسز. هنا برضو المقارنه بين ده الايديال سايكل، كل ده الايديال سايكل خد بالك، وده الاكشوال سايكل. الاكشوال سايكل يبقى فيه فالف انلت وفالف اوتلت، اكزوست فالف والتيك فالف. هيبقى فيه سبارك هنا لو انا شغال اوتو اللي هي سبارك اجنيشن ادي سبارك. فالف بيفتح في السكشن الاوبن او الانتيك، ببدا ادخل الشحنه اهي عند ضغط اقل من ضغط الاتموسفير خلي بالك اهو. وبعدين بعمل كومبريشن. تمام كده اهو لغايه هنا. هتجد هنا في فرق في الفوليوم. انا بقول هنا هيت اديشن ات كونستانت فوليوم في الايديال، لكن بص هنا الفوليوم هنا مختلف عن هنا، في ميل شويه. تمام. هنا بقول ايزنتروبيك اكسبانشن تحت. هنا مين قالك ان ده هنقول عليه ايزنتروبيك؟ ده مش ايديال سايكل، في فريكشن وفي لوسز، فهنا في irreversibility. هنا برضو ايه الاكزوست فالف هيبدا يفتح هنا عشان ابدا ايه اطرد الشحنه هيت ريجكشن. تمام كده. بص احنا بنقول إيه؟ اهو هيت ريجكشن ات كونستانت فوليوم. مين قال كده؟ اهو هنا مش كونستانت فوليوم. فاذا ده اكشوال سايكل دي صعب ان انت طب ليه بنعمل ايديال سايكل؟ عشان اعرف اعمل اناليسيس، اعرف احسب افشنسي وكده. هنا السبارك لا انا يبقى فيه هنا ايه هيت اديشن، يبقى فيه هيت سورس اهو من بره بضيف حراره ات كونستانت ايه ات كونستانت فوليوم. تمام كده. عند الفوليوم ثابت هنا واضيف حراره ات كونستانت فوليوم طبعا، ودرجه حراره بتبقى بتاعت السورس نفسه ثابته. هنا بطرد حراره درجه حراره تي ال ثابته، دي الايديال. لكن الاكشوال لا. فدي مقارنه بين الايه الاكشوال فور ستروك اجنيشن سبارك اجنيشن والايديال فور ستروك سبارك اجنيشن اللي هي بنسميها اوتو سايكل. يبقى كلمه اوتو سايكل دي اير ستاندرد سايكل ثيوريتيكال. ادي الاربع اشواط اهو في الاوتو سايكل عباره عن ايه يا جماعه؟ ايزنتروبيك كومبريشن من 1 إلى 2، هيت اديشن ات كونستانت فوليوم، ايزنتروبيك اكسبانشن من 3 ل 4، هيت ريجكشن ات كونستانت فوليوم. تمام. البيستون طبعا بيتحرك من هنا اسمها توب ديد سنتر، الفوليوم هنا كان اسمه في 2 وفي 2 بتساوي في 3 اللي اتحرك حصل ديسبيسمنت لغايه نقطه ايه 1 هنا، دي اسمها الايه بوتوم ديد سنتر. يبقى هنا في 1 بتساوي في 4. لما تيجي تقسم في 1 ده الحجم هنا على في 2 دي
اللي هو المينيمم فوليوم، دي اسمها كومبريشن ريشيو. كومبريشن ايه ريشيو، يبقى الكومبريشن ريشيو بتساوي ايه؟ في 1 على في 2. في 1 دي بتساوي ايه بقى؟ بتساوي في 2 اللي هي الحته دي زائد الديسبيسمنت فوليوم اللي هو الحجم المزاح. يبقى في 1 دي الماكسيمم فوليوم عباره عن ايه؟ عباره عن الديسبيسمنت فوليوم من 2 ل 1 زائد الكليرنس فوليوم اللي هو في 2. دي طبعا على التي اس دياجرام اهو، ايزنتروبيك كومبريشن، هيت اديشن ات كونستانت فوليوم، ايزنتروبيك اكسبانشن، وهيت ريجكشن ات كونستانت فوليوم. تمام؟ دي طبعا بنسميها اوتو سايكل او اير ستاندرد سايكل. سبارك اجنيشن. السايكل بقى هنا هنحسب بقى الافشنسي. فيرست لو فور كلوزد سايكل اهو، دلتا كيو زائد دلتا دبليو بتساوي دلتا يو. الكيو ان مش هيت اديشن ات كونستانت فوليوم يبقى بتساوي سي في دلتا تي. الكيو اوت مش هيت ريجكشن ات كونستانت فوليوم يبقى تساوي سي في دلتا تي. انا عندي ده الافشنسي بتاعت الثيرمال افشنسي دبليو نت على كيو ان. طب ما اشيل الدبليو نت دي واحط مكانها ايه بقى؟ كيو ان ناقص كيو اوت. يبقى كيو ان على كيو ان يديك واحد هنا، ناقص هنا ايه؟ كيو اوت على كيو ان. يبقى هنا كيو اوت اهي سي في دلتا تي، وكيو ان سي في دلتا تي اهو. يبقى اذا الثيرمال افشنسي بتاعت اوتو بقت واحد ناقص دلتا تي على دلتا تي. هاخد هنا تي واحد مشترك، وهنا هاخد ايه؟ تي 2 مشترك. يتفضل تي 4 على تي 1 ناقص 1، وهنا تي 3 على تي 2 ناقص 1. ليه بعمل كده؟ عشان انا مش عايز احفظ قانون تي دلتا تي على دلتا تي. فين واحد وفين 2؟ لا، انا عايز احط القانون هنا في شكل دايمنشنلس فورم، في شكل مثلا كومبريشن ريشيو، في شكل بريشر ريشيو، في شكل مثلا كات اوف ريشيو، وات ايفر يعني. يبقى القانون سهل ان انا احفظه كده، لكن بالطريقه دي صعب قوي. يبقى القانون ما ينفعش يعني. انت هنا مش عارف ايه البارامترز بتاثر على الافشنسي، هل تي 1 ولا تي 2 ولا تي 3 ولا تي 4. فهنستخدم بقى الايه؟ الايديال جاز، لان قلنا الاير هنا ايديال جاز. فهناخد الايديال جاز لوز القوانين بتاعته ونبدا نشتغل اهو. القانون ده اللي سيبناه الصفحه اللي فاتت اهي. انا عندي هنا ايه؟ من 1 ل 2 ومن 3 ل 4 دي ايه؟ ايزنتروبيك بروسيس اللي هي ايه اهو؟ ايزنتروبيك كومبريشن. و3 ل 4 ايزنتروبيك اكسبانشن. يبقى هنا في 2 بتساوي في 3 عشان هيت اديشن ات كونستانت فوليوم، وفي 4 بتساوي في 1 هيت ريجكشن ات كونستانت فوليوم. يبقى انا هنا اطبق بين 2 و1 اقول ايه بقى؟ تي 1 على تي 2 في 2 على في 1. وبين 3 و4 اطبق القانون بقت في 3 على في 4 بتساوي ايه؟ تي 4 على تي 3. تمام؟ طبعا اس كي ناقص 1. لاحظ حاجه، ان في 2 بتساوي في 3 وفي 1 بتساوي في 4 اهي. تمام؟ في 2 بتساوي في 3 وفي 1 بتساوي في 4. يبقى اذا اشيل في 2 على في 1 واحط في 3 على في 4، وانا عارف ان في 3 على في 4 هي تي 4 على تي 3. يبقى اذا وصلنا ان تي 1 على تي 2 بتساوي تي 4 على تي ايه 3. يبقى القوس ده كله هيروح مع القوس اللي تحت، يتفضل 1 ناقص تي 1 على تي 2 اهو. 1 ناقص تي 1 على تي 2. انا عندي تي 2 على تي 1 بتساوي ايه بقى هنا؟ في 1 على في 2 اس كي ناقص 1. طب في 1 على في 2 ده اسمه الكومبريشن ريشيو اللي هو الماكسيمم فوليوم على المينيمم فوليوم. يبقى قانون الايت ثيرمال افشنسي بتاعت اوتو بتساوي 1 ناقص 1 على ار اس كي ناقص 1. تمام يا جماعه؟ الايتا ثيرمال افشنسي بتاعت الاوتو مهما ما تكون هي، رغم ان هي اير ستاندرد سايكل، لكن تعتبر ايه؟ اقل افشنسي من مين؟ من كارنوت سايكل. ليه بقى؟ ايوه ليه؟ لان خد بالك من حاجه، انت هنا بتطرد حراره عند ايه؟ يعني انت هنا في بتبدا تطرد حراره من عند تي 4، بينما في كارنوت سايكل لا، احنا هنا ايه؟ بيبقى هيت ريجكشن ات كونستانت تمبريتشر في كارنوت، اما هنا هيت ريجكشن ات كونستانت فوليوم، فتي 4 اعلى من تي 1. يبقى ما زال في حراره هنا، صح ولا لا؟ لا طردناها عند درجه حراره اعلى من تي 1، يبقى بالتالي الاوت هنا بيبقى قليل، فالافشنسي بتبقى هنا في اوتو اقل من مين؟ من كارنوت. اما كارنوت لا، انا كنت بطرد حراره بقول تي 4 وتي 1 ايسوثيرمال هيت ريجكشن، كان 2 ايزنتروبيك وهيت اديشن ات كونستانت تمبريتشر وهيت ريجكشن ات كونستانت تمبريتشر، ده في كارنوت. اما هنا لا، ده هنا هيت ريجكشن ات كونستانت فوليوم وهيت اديشن ات كونستانت فوليوم وهيت ريجكشن ات كونستانت فوليوم. ده الفرق، عشان كده بقول كارنوت اعلى كفاءه من اوتو. ثيرمال افشنسي اوف اوتو ديبيندز اون كومبريشن ريشيو اللي هي الار، والسبيسيفيك هيت طبعا ريشيو ايه هي؟ الكي سي بي على السي في.
it is lower than the Carnot cycle. ايتا اوتو اقل من ايتا كارنوت. ليه؟ because the heat rejection starts عند تي 4 which is higher than lower temperature هي تي 1. عشان كده الافشنسي اقل. يبقى ايتا اوتو اقل من ايتا كارنوت. نرسم بقى العلاقه بين الافشنسي مع الار. تجد ان من العلاقه اللي فاتت كل ما الار دي تزيد كل ما الافشنسي تزيد، تناسب طردي. الكمبريشن ريشيو هنا في الديزل غير الايه؟ الاوتو او غير الجازولين. دي الجازولين اللي هي محرك البنزين يعني، وده الديزل انا اسف، وده برضو البنزين، احنا لسه ما جيناش للديزل اسف. فيبقى انت هنا ايتا اوتو، خد بالك من الكمبريشن ريشيو هنا بدأ في رينج كام؟ من 7 لغايه 10، يبقى له كومبريشن ريشيو. طيب ده عندي كي معينه، يبقى كل ما الار تزيد الكومبريشن ريشيو. يعني ايه كومبريشن ريشيو؟ يعني حجم البستون بدأ يزيد، فالافشنسي هنا بتزيد، صح ولا لا؟ ودي برضو يعني ايه معروفه، يعني ان انت كل ما كانت المحرك صغير او المحطه صغيره فالافشنسي بتاعتها قليله، لان انت مينتنانس وكوست ولوسز كبيره. لكن لو المحطه كبيره فبتديك باور اعلى، او الانجن كبير بتديك باور اعلى، فالافشنسي بتاعتها بتبقى عاليه. فدي بما انها كومباكتد صغيره كومبريشن ريشيو، فالافشنسي بتاعتها ايه؟ قليله مش كبيره، ناهيك عن مشاكل الصيانه وغيره. فكل ما الار تزيد كل ما ايه؟ ما الافشنسي تزيد زي ما قلنا. هنا بقى ديفرنت كي. الكي دي هو نوع الفيول او الميكشرز اللي عندنا. لو اير بقول 1.4، احنا شغالين على اير مثلا، اير ستاندرد سايكل. طب لو هيليوم، لو غاز اخر، كل ما الكي تزيد كل ما الافشنسي تزيد. ليه؟ لان الكي دي معناها سبيسيفيك هيت، فبيبقى عاليه معناها الافشنسي عندي بتبقى عاليه. تمام؟ نروح بقى للكومبريشن اجنيشن اللي هي الديزل سايكل. الفرق بين الديزل والجازولين، محرك الديزل ومحرك الجازولين، قلنا هنا في السبارك اجنيشن، في هنا سبارك في الجازولين اهو، هنا في انجكشن او انجكتور، بحقن وقود، بدخل هواء هنا واحقن وقود، هنا بدخل ميكشرز هواء واير وبعمل سبارك. حطينا هنا بقى الرسمه البي في دياجرام بتاع مين؟ بتاع الديزل. الفرق بين الديزل والاوتو ايه؟ ان الهيت اديشن هنا ات كونستانت بريشر، اما في البنزين اللي هي دي كان هنا هيت اديشن ات كونستانت ايه؟ فوليوم. بس ده الفرق. طبعا الكومبريشن ريشيو ما تنساش ان هنا بيبقى عالي جدا في الديزل بالمقارنه للجازولين. فدي الفور ستروك بيتكون من ايه بقى؟ ايزنتروبيك كومبريشن من 1 ل 2، هيت اديشن ات كونستانت بريشر، ايزنتروبيك اكسبانشن، وهيت ريجكشن ات كونستانت فوليوم. نحسب الافشنسي بنفس الكيفيه اللي فاتت، بنفس القوانين. هتتابع معلش القوانين اهي موجوده، هتتابع قوانين. هنلاقي ان الثيرمال افشنسي بتاعت الديزل مش هتبقى 1 ناقص 1 على ار اس كي ناقص 1 مثلا، لا، ده يبدا يظهر حاجه تانية. انا بما اني هنا عندي هيت اديشن ات كونستانت بريشر، يبقى الفوليوم 3 اكبر من الفوليوم 2، يعني اثناء اضافه الحراره الحجم مش ثابت، ده اللي بيحصل البيستون بيحصل له اكسبانشن. ففي 3 على في 2 دي اسمها كات اوف ريشيو. يبقى في عندي كومبريشن ريشيو. ايه هو الكومبريشن ريشيو؟ في 1 على في 2 اللي هي الار. طب ايه الكات اوف ريشيو؟ بنسميها ار سي بقى، هي الفي 3 على في 2. يعني ايه؟ يعني الفوليوم at the end of combustion على الفوليوم at start of combustion. دي في 3 على في 2، هي دي اسمها كات اوف ريشيو. فالافشنسي هنا زي ما انت شايف تمشي الديريفيشن بتاع القانون، هتوصل في الاخر الثيرمال افشنسي 1 ناقص 1 على ار. في الديزل في الاوتو اللي هو كانوا الجازولين الترم لغايه هنا 1 ناقص 1 على ار اس كي ناقص 1. اما هنا بقى بدا يظهر ايه؟ كات اوف ريشيو ار سي اس كي ناقص 1، وعرفنا الار سي اللي هي الفي 3 على الفي 2 اسمها كات اوف ريشيو. يبقى الكات اوف ريشيو هي السلندر فوليوم افتر كومباشن اند بيفور كومباشن. افتر كومباشن اللي هي او ات ذا اند اوف كومباشن اللي هي في 3، بيفور كومباشن او ات ستارت اوف كومباشن اللي هي في 2. دي طبعا لاحظ بقى هنا الافشنسي ما بقتش داله في الار والكي بس، ده بقت في الار والكي والار سي كمان. طيب ادي القانونين. الثيرمال افشنسي بتاعت الاوتو كأن الترم ده بواحد، القوس ده كله، والبتاعت الديزل قانون اهو. اللي لو هقارن بين الاثنين دول بس ثبت الكومبريشن ريشيو اللي هي الار، ما ينفعش اقارن وانا مغير الار والار سي. لو ثبت الار قارن، هتجد ان الديزل
efficiency بتكون دي اقل منين؟ من الثيرمال efficiency. بس في فرق ان الكومبريشن ريشيو اللي هي الار في الديزل بتشتغل من 12 لغايه اقول 23 24. تمام كده؟ اما في الجازولين اللي هي الاوتو كانت الكومبريشن ريشيو من كام؟ قلنا من 7 ل 10. لو كومبريشن ريشيو، محركات صغيره غير الديزل. هنا بقى الار سي، بقى الار سي دي الكات اوف ريشيو قلنا دي طبعا مش بواحد. فين؟ في الاوتو. في الاوتو بواحد. ليه؟ لاني بضيف حراره ات كونستانت فوليوم، ففي على في بيساوي واحد، يبقى ار سي بيساوي واحد. لكن هنا بقى كل ما الكات اوف ريشيو تزيد كل ما الافشنسي تقل عند نفس الكومبريشن ريشيو. خد بالك من الحته دي. نيجي بعد كده للميكانيكال افشنسي، دي مهمه جدا عشان ابدا احسب اللوسز بقى. الانجن بيبقى فيه عندك انديكيت باور اللي هي داخل المحرك، وفي بريك باور اللي هو بناخدها من على الشافت بتاع الكرانك شافت. بريك باور تورك في اوميجا. الفرق بين الانديكيت باور اللي على السايكل اللي تقدر كان بي انديكيتد تتحسب من القوانين ناقص البريك باور اللي هي الاكشوال باور الميكانيكال باور. الفرق بين الاثنين دول اللي هو الفريكشن راح في البستون اثناء حركه البستون. تمام كده؟ يبقى ايتا ميكانيكال هو عباره عن البريك باور على الانديكيت باور. اهو اشيل البريك باور احط مكانها البريك باور اشيلها واحط مكانها الانديكيت باور ناقص الفريكشن. صح كده؟ بقت انديكيت باور ناقص البي اف، البي اي ناقص بي اف على البي اي. اتفضل واحد ناقص بي اف على البي. يبقى البي اي دي الانديكيت باور، دي الباور الكبيره قوي اللي على السايكل، والبي اف دي الفريكشن باور اللي راحت في اللوسز. شغل غير مستفاد. عشان كده احنا بنعمل لوبريكيشن للانجن للبيستون سلندر عشان اقلل اللوسز واقلل الفريكشن. تمام؟ الميكانيكال افشنسي هنا بتعتمد على الثروتل بوزيشن. من اول الوايد اوف اوبننج ثروتل بيبقى الافشنسي عندك عند 2000 ار بي ام 90%، وعند الماكسيمم سبيد بنقول 75%. دي اسمها ميكانيكال افشنسي. يبقى المحرك فيه حاجتين، في ثيرمال افشنسي وفي ميكانيكال افشنسي. ثيرمال افشنسي الدبليو نت اللي هي كيو ان ناقص كيو اوت على كيو ان، والميكانيكال افشنسي البريك باور على الانديكيت باور، او واحد ناقص البريك باور الفريكشن باور، تمام، على الانديكيت. ادي الثيرمال افشنسي اهي، الورك بير سايكل على الهيت انبوت، دبليو نت على كيو ان. الدبليو الانديكيت باور او الورك، هنقول الانرجي على انرجي مفيش مشكله. ماشي؟ يبقى الورك على ام فيول. الكيو ان هي عباره عن ايه؟ الماس اوف فيول في الكالوريفيك فاليو. يبقى اذا الايت ثيرمال افشنسي الباور اوتبوت، هنا قلت باور، هنا قلت ورك بير سايكل، هنا انرجي برضو كيلو جول هنا وهنا كيلو جول. لكن لما اقول باور هنا يبقى لازم اضرب ام دوت ماس فلو ريت. خد بالك ام دوت. اما هنا كانت ام بس يبقى الوحده دي كيلو جول والبسط كيلو جول. اما هنا باور كيلو وات يبقى لازم اضرب هنا ماس فلو ريت في كيلو جول. طبعا الكالوريفيك فاليو هي كيلو جول على كيلو جرام، فلما اضربها في كيلو جرام على سكند بقت كيلو وات. يبقى الباور اوت على الهيت انبوت. دي اسمها الثيرمال افشنسي. الثيرمال افشنسي في عندنا نوعين من الثيرمال افشنسي، في بريك ثيرمال افشنسي وانديكيت ثيرمال افشنسي. لو قلت بريك يبقى الباور هنا البريك باور اللي بناخدها من على الكرانك شافت تورك في اوميجا اقسمها كيو ان. تمام؟ لكن لو انا هاخد الانديكيت باور، طبعا الانديكيت ثيرمال افشنسي بتكون اعلى من البريك. ليه؟ لان الكيو ان هنا زي كيو ان. اما البي اي دي هي عباره عن ايه بقى؟ عباره عن البي بريك زائد البي فريكشن. عشان كده البي اي اكبر من البي بريك. البي بريك دي بتساوي ايه؟ البي اي ناقص البي اف. ففي انديكيت ثيرمال افشنسي وفي بريك ثيرمال افشنسي. الابليكيشن اوف هيت انجن، هناخد تطبيقات الهيت انجن. في عندك ستيشنري انجنز فور باور جنريشن اللي هي الديزل انجن، المحركات اللي بتبقى بتولد كهرباء بتركب معاها جنريتور. وفي المارين انجنز فور بروبالشن، دي بتحرك البروبالشن او الرفاص او بنقول عليه السفن العملاقه الكبيره ديت. الروتور بتاعه او الفانز اللي بتلف دي بتبقى راكب معاها انجن، زي برضو الفيكلز اللي هي الهليكوبتر برضو تبقى انجن وراكبه معاها البروبيلر اللي هو الايه بتاعت الاير كرافت، اهي بنسميها ايرو انجنز. في الاوتوموتيف انجنز فور لاند ترانسبورت زي الاتوبيسات الباسز والفيكلز الكبيره.
في اللوكوموتيف انجنز فور ريل واي اللي هي سلك الحديد، تمام كده. فدي كلها تطبيقات كتيره جدا للكومباشن انترنال كومباشن انجن. ادي اهي وحده ارضيه اهي، راكب هنا جنريتور اهو، وادي الايه الديزل انجن ماشي، دي باور جنريشن بتولد كهرباء. دي برضو اللي هي الستيشنري انجن فور باور، انا اسف الاوتوموتيف انجن اللي بتبقى موجوده في العربيات النقل الكبيره او الباص اتوبيسات وغيره. في اللي هي المارين اهي، ادي الانجن اهي بتدي الحركه للايه البروبارشن بتاعها. في الاير كرافت، تمام. في اللوكوموتيف انجن ريال واي زي جرارات سكك الحديد. نروح بقى للافشنسي بتاعه انترنال كومبشن انجن او تحسين الافشنسي. احنا عرفنا يعني ايه افشنسي، وقلنا في ميكانيكال في ثيرمال افشنسي. هنا هناخد ازاي نحسن الافشنسي دي بقى. طبعا اخدنا الستاندرد اير ستاندرد سايكل افشنسي اللي هي بتاعه الاوتو جازولين، وخدنا الافشنسي بتاعه الايه الديزل اللي هي الديزل سايكل، وقلنا دي بتعتمد على الكومبريشن ريشيو وعلى الكات اوف ريشيو وعلى الكي. الافشنسي ليميتيشن، قبل ما تحسن الافشنسي لازم تعرف ايه الليميتيشنز اللي عندك. يعني في ليميتيشنز بتخلي لك الافشنسي قليله، ايه اسبابها؟ اللوسز، ما تقدرش تقول محرك ما بتبردش المحرك، لازم تبرد المحرك، تمام كده، عشان الستريسز العالي والثيرمال ستريس العاليه والحراره العاليه دي لازم الانجن لازم يحصل لها كولينج، فجزء من الطاقه دي بيروح في الكولينج. يبقى دي مش بتخليك الافشنسي توصل 100%، يعني ممكن توصل 60% من الطاقه الانبوت في الفيول بتروح في ايه؟ في الاكزوست جاز اللي خارجه، في الكولينج سيستم بتاع الانجن. الهيت لوز ان اكزوست جاز اهو والكولينج سيستم، دول ممكن الاثنين ياخدوا 60% من الطاقه الانبوت كيو انبوت بتاعت الفيول. الفريكشن طبعا لان دي مش ايدل سايكل ومش ريفرسبل، يبقى في فريكشن لوس، ده اللي قلنا فيه ايه؟ البار البي اف بتساوي بي اي ناقص بي بريك. الترانسميشن افشنسي لوسز في انظمه نقل الحركه داخل الانجن. الفريكشن لوسز في التايرز، طبعا التايرز كل ما كانت الكونتاكت بينها وبين الارض لاين سيرفيس اريا صغيره يبقى فريكشن قليل، يبقى فيول افيشنت. طب هل ده موجود؟ لا، والعربيه هتقلب، يبقى لازم التاير ده ليه سيرفيس كونتاكت اريا معين، فبيروح لوسز. اللوسز ديو تو انكمبليت اند امبيرفكت كومباشن، نتيجه الاحتراق غير الكامل، دي بقى خاصه بالعمليه الكومباشن والاحتراق. لوس ديو تو بريكنج، انت مثلا بتعمل فرمله وفي باور، في بوتنشال باور او انرشيا موجوده في العربيه وماشيه بيها، فحضرتك انت بتعمل بريكنج فجزء من الباور دي بيروح. الفيسكوستي بتاعت اللوبريكيتنج اويل لو حصل لها تدهور مع الحراره العاليه فيزيد الفريكشن، فبالتالي اختيار الاويل بتاع اللوبريكيشن مهم جدا، والفيسكوستي لازم يكون ستيبل. كل دي بتسبب لوسز عندك. الكومبريشن ريشيو، الهاير كومبريشن ريشيو زي ما قلنا اللي هي الار بتديك ايه؟ هاير ثيرمال افشنسي. الكيرف اللي كنا راسمينه اللي هو الايتا ثيرمال مع الار، كل ما الار تزيد كانت كل ما الايه الافشنسي تزيد. الانرجي كونسيومد في اوكسيلاريز بقى، في عندك ووتر بامب وفي عندك اويل بامب، هتاخد حركتها منين؟ من المحرك، فكل دي باور راحت لمين؟ للاوكسيلاري. فبرضه انت اليوسفول باور هي البريك باور اللي بتاخدها، بتاخد باور للبامب دي والبامب دي، فبتقلل لك الافشنسي. الافشنسي امبروفمنت، يبقى احنا خدنا الافشنسي ليميتيشنز، دي الامبروفمنت باختصار وسريعا كده. اول حاجه الريجنريتيف بريكنج، يعني ايه؟ انت حضرتك تخيل انت نازل مثلا من منزل كده والعربيه ماشيه بباور وانت عمال تحرق وقود، طب ليه؟ ما العربيه نازله اوريدي فمش محتاج باور عاليه، فانت لو حطينا الكترومagnetic بريكنج يعني موتور صغير كده يمتص هذه الباور ويحولها للبطاريه او يعني يعمل تشارجنج للباتري، يبقى انا استفدت بيها ولا لا؟ لان انت مش عايزها في الحركه، مش عايز انت اللود قليل جدا. دايما لما اللود يبقى لو لود بيبقى عندك مشكله في الافشنسي، فبتتغلب عليها ازاي؟ ان انت بتحط الكترومagnetic بريكنج. فاريبل انجكشن تايمنج، اللي هو اللو لود واللو سبيد. الانجكشن هنا مش هيبقى زي الايه الهاي لود والهاي سبيد، يبقى انا هنا اقدر اعمل كنترول عشان احافظ على المين افكتيف بريشر يبقى ثابت، لان الباور هي عباره عن المين افكتيف بريشر في الفوليوم اللي هو الديسبيسمنت فوليوم، مظبوط كده؟
فعلى الاقل من المين افكتيف بريشر في اللو لود ما يقلش، لو قل خلاص. لكن انت يبقى انا هنا بحافظ على الايه، على المين افكتيف بريشر عن طريق التايمنج انجكتور، تظبيط الايه، وقت الايه الحقن بتاع الفيول. الفاريبل فالف تايمنج، الفالف اللي هيدخل لك الشحنه برضه في الاكزوست وفي الانتيك. في الاكزوست اهو اند انلت فالف اللي هو الانتيك يعني، الفتح والقفل بتاعهم ده بيوفر قد ايه لو انا عامل عليهم كنترول كويس؟ يوفر 4 ل 5%. الكات اوف سلندر ايه بقى؟ لو انا بقول لك نازل من منزل، واخد بال حضرتك، ما شغلش كل السلندر. الناس يقول لك حط الايه العربيه على النورمال اللي بنقول عليها الايه المموره، يعني تبقى نازله بدون ما تاخد باور من المحرك، لان المحرك داير كده كده. فممكن نفصل نص الاسطوانات نعمل لهم كات اوف، ده يقلل الفيول ايه كونسامشن. التربو تشارجر بقى ده مهم جدا، ده موجود تحسين طبعا معروف قوي. باخد الاكزوست اللي هو العادي من اللي خارج بحراره وضغط وطاقه عاليه جدا. ممكن اخد الطاقه دي طبعا هي غالبا بتتمثل في الهيت، واخدها اوصلها على تربين، تدور تربين، والتربين يدور كومبريسور يضغط الهواء اللي داخل الايه لغرف الاحتراق. يبقى الاكزوست جاز هنا بعمل ريكفري، استرجاع للحراره بدل ما ارميها في الجو كده. يبقى هنا بتزود الايه البوست اير بريشر اهو، الكمبريسور هو اللي هيضغط الهواء اللي هيروح للاحتراق اهو. طبعا بعمل اوبتمايزيشن للكومباشن، بحسن الاحتراق، فبيحسن كفاءه من 7 ل 8%. الدايركت فيول انجكشن هنا بنخلط في الكربوريتور او في الجازولين، بخلط الفيول مع الاير مع بعض. اما هنا لا، انا ممكن اعمل ايه بقى؟ احقن الفيول على طول اهو. يبقى الفيول دايركت انجكتد داخل الكومباشن تشامبر، تمام. يبقى بالتالي اقدر احسن الكفاءه هنا ايه، يعني كاني عامل زي ايه، زي الديزل، بحسن من 11 ل 13%. اختيارك لللوبريكيتنج اويل، عشان لو اخترت نوع زيت معين رديء بيحصل له تدهور للفيسكوستي بتاعته مع الحراره وكده، هيزود الفريكشن ويقلل لك الافشنسي. يبقى انا اختيارك لللوبريكيتنج اويل مظبوط، ده كويس جدا. الويست هيت ريكفري زي ما قلنا في الاول، ان معظم الطاقه اللي داخله من السبلايت فيول بتروح 60% منها بيروح في الايه، في الكولينج سيستم والاكزوست. فانا لو قدرت استرجع الحاجه دي واحولها ليوسفول ورك، مش ده كويس؟ يبقى انا بعمل ايه؟ هيت ريكفري. هيت ريكفري هنشوف ازاي دلوقتي. if this heat is recovered in compression ignition، عشان عندك حراره عاليه جدا بتخرج انجن هيحسن الايه، الافشنسي، ثيرمال افشنسي او الاوفرول افشنسي. الريدكشن ان انجن فيول كونسامشن ده مهم جدا. استهلاك الوقود كل ما تقلله بيعلي الافشنسي، تمام كده. ممكن يجي ازاي بقى؟ ان انا ابدا اعمل فيبرايزد او اسخن الفيول الوقود يعني اللي رايح للمحرك بالاكزوست جاز. يبقى الاكزوست جاز دي ممكن اعمل ريكفري، ادور بيها تيربين يضغط كومبريسور، او ممكن اخدها في عمليه هيتنج للفيول، فبيبدا يحصل احتراق كامل وكويس، يبدا ايه، يعلي لك الايه اهو. يبقى significant، يبقى الاكزوست جاز دي في اخد منها حاجتين، هيت اهو عشان اعمل فيبرايزد للفيول، يبقى ده بحسن الاحتراق، بعلي الافشنسي واقلل الفيول كونسامشن. يبقى الهيت ان ذا اكزوست كان بي ريكفرد دي في الفيبرايزيشن اوف فيول، بس طبعا بحرص، لان لو الفيول حصل له فيبرايزيشن بره المحرك ممكن يحصل له اشتعال، ودي كارثه. فتبقى بتتعمل عليها كنترول عالي جدا، بياخد حراره معينه، كميه حراره معينه، بعمل له، عارف يعني ايه، بعمل بري هيت ورم اب للفيول. او حضرتك ان انا هنا ايه، اسخن بيه ميه في اي غرض، ممكن استخدم اطلع بخار او استخدم بويلر، اطلع هوت ووتر او اخد بخار. يبقى اهو ادي مثلا هنا دي مثال يعني، طبعا دي تيربين، دي مش ديزل انجن ولا هيت انترنال كومبشن انجن، بس نفترض ان الاكزوست اهو جاي كده ماشي الاكزوست جاز اهي، الووتر سبلاي اهو هيسخن هنا من الاكزوست جاز دي. اعتبر الهوت ويست جاز دي مش جايه من تربينه، دي جاز تربين، حاجه مختلفه. هنقول ده الانجن، هناخد الاكزوست على مبادل حراري هيسخن الميه اللي داخله، ممكن اخرج على هوت ووتر او اخرج على بخار واستخدمه في اي غرض صناعي بقى. الحته اللي انا بقول لحضرتك عليها الفيبرايزيشن اوف فيول اهو، ده عباره عن اكيوميليتور بالمنظر ده، هيت اكسشينجر، مبادل حراري بيستخدمه عشان يعمل فيبرايزد للفيول. الاكيوميليتور اهو، ادي الاكزوست جاز وادي الديزل فيول اللي داخل، انا اسف هيبقى من الجنب ده، لان ده كاونتر فلو، هيخرج من هنا فيبرايزد، تمام كده. بقى الفيول في شكل فيبر، الفيول بدل ما كان هنا ليكويد هيخرج في شكل فيبر
هيخلط مع الهواء ويدخل جوه غرفه الاحتراق. ده باخد قد ايه هنا من الاكزوست؟ باخد 4%. كلام فاضي، وارمي الباقي مش مشكله. تمام كده؟ يبقى ده بيوفر لي ايه؟ الفيول كونسامشن، وبيحسن لي الكومبشن، وبيعلي لي ده التربو تشارج. باخد الاكزوست اهو من المحرك. الاكزوست بدور بيه تربين اهو، ادي الاكزوست بيدور بيه تربين اهو، والتربين تدور كومبريسور، الكمبريسور يضغط الهواء يروح غرف الاحتراق. طبعا الهواء لما يدخل هنا كومبريسد اير يكون افضل، فيبقى انا هنا باخد حركه من التربين اللي بتدور بالاكزوست جاز. دي بيحسن لي الافيشنت، دي موجوده في التربو تشارجر، ده موجود تعديل يعني في الانجن، موجود كتير في الرير واي انترنال كومبشن. الانتر كولر بقى هنا ان انا ببدا اعمل عمليه تبريد. انتر كولر هنا اعمل عمليه تبريد للكومبريسد اير اللي جاي ده، لان درجه حرارته عاليه، فبعمل انتر كولر برضه. طبعا الكومبريسد اير ده كل ما كان درجه حرارته بترتفع فالسبيسيفيك فوليوم بتاعه بيزيد والكثافه بتقل، فطبعا بتبقى محتاج شغل كبير هنا، صح ولا لا؟ فالانتر كولر هنا هي طبعا بيقول عليها سوفيستيكيتد تكنيكس، واخد بال حضرتك، لكن ايه ومكلف طبعا، لكن بيحافظ لي على ان الشغل يبقى اقل ما يمكن. كل 6 درجات تبريد للاير ميكشرز، هنا الاير ميكشرز كل ما ننزل 6 درجات بحسن الافشنسي هنا حوالي 1%.